أهلا بيكم. معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخ. النهاردة هنعمل أكلة حلوة جدا أغلبيتنا بيعشقها. أكلة حلوة وسهلة وبسيطة وللأسف مكناش بنعملها في البيت عشان فاكرينها صعبة. الطرب أو كفتة الطرب. يلا بينا بقى نبدأ ونقول المقادير. ده منديل من عند الجزار كده، قوله أنا عايزة منديل طرب. هنجيبه. لو مش هتعرفي تقطعيه في البيت قولي الجزار يقطعهولك، بس الأفضل إنك تجيبيه في البيت وتقطعيه عشان تظبطيه على اللحمة والكفتة بتاعتك، مقاس الكفتة اللي انت حباه يعني. لو أول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وفعلي الجرس، ولو عجبك الفيديو دوسي لايك وشير عشان يوصل لأصحابك كل جديد. ده كيلو لحمة. للكفتة الطرب أو الكفتة عامة اللي بتشوي لازم نحط يبقى فيها نسبة دهون حوالي ربع كيلو دهون على اللحمة. ممكن قطعة من الدوش أو ممكن ليا، أو لو عندك لحمة ضاني ممكن تحطي عليها، هتخلي طعمها تحفة. دول بصلتين كبار مبشورين ناعم جدا ومتصفيين من المية بتاعتهم، معلقة فلفل اسود، معلقة ملح، نص معلقة حبهان دوري مطحون، وربع معلقة جوز الطيب. بس كده، ما نحطش توابل كتير عشان احنا عايزين نحس بطعم اللحمة. جمعنا كل المكونات دي وحطيناها في اللحمة كده بنسبة الدهون اللي احنا محتاجينها على اللحمة. هنحطها بقى في المفرمة ونفرمها وش ناعم. لو ما عندكيش مفرمة وانتي بتشتري الكفتة من الجزار خليه يفرمها لك مرتين. كده احنا بنفرم بقى الكفتة. شايفين اللحمة بقت ناعمة ازاي؟ انا اعمل الاول. هي لازم تبقى ناعمة كده، كفتة الحياتي او الكفتة المشوية عامة. انا هنا قطعت المنديل كده. حاول لما تيجي تقطعيه قطعيه قطع كبيرة شوية لان هو بيكش جامد جدا. كده احنا بقى قلبنا اللحمة بكلها كل التوابل مع بعضها. حابة تعمليها كده زي ما بعملها بالخلة ممكن تعمليها، مش حابة عادي مش مشكلة، ممكن تصبعيها وتحطيها. بس هو كده اضمن يعني عشان الكفتة تبقى متفرغة من جوه. هنلف بقى كده زي ما انتوا شايفين كذا طبقة على صباع الكفتة. وتخلي بالك لما تيجي تعملي صباع الكفتة اعمليه كبير شوية عن الحجم اللي انت محتاجاه، لانه تقريبا بيقل التلت الكفتة والطبقة اللي عليها المنديل ده. انا حبيت اوريكم بس انا عاملاها ازاي، بلفها ازاي عشان اللي مش عارف. هنلف كده واحد كمان. انا كده عملت الكمية كلها خلاص. تعالوا بقى نبدأ نعمله على النار. هنجيب الطاسة وتبقى سخنة جدا قبل ما نحطه في الطاسة، وننزله كده على آخر حتة. الجزء اللي احنا لافينه يبقى تحت. أول ما يبدأ ياخد لون من تحت بني كده نبدأ نقلب فيه. وهو مش هيحتاج سوا يعني، عقبال ما ياخد لون ونقلبه هتكون الكفتة استوت من جوه. مش قادرة أقول لكم الريحة كانت عاملة ازاي، تحفة. عملناه بطريقة سهلة وبسيطة. بعد ما خد اللون بقى كده هنحط فيه فحمة في ورق فويل كده، والدهون اللي نزلت منه هناخد منها معلقتين كبار ونحطها في الفحم ونغطي عليه لغاية ما نحضر بقى الطبق والبطاطس والطحينة اللي معاه. أنا قدمته مع البطاطس المحمرة والطحينة، تحفة. شايفين شكله تحفة ازاي؟ طب لو عجبكم الفيديو بقى انزلوا اعملوا لايك. بصوا
هوريكوا ازاي الكفتة من جوه جوسي وتحفة. يا رب تكون وصفتي النهاردة عجبتكم. كنت معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. دمتم في حفظ الله.